بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله طلاب الأعزاء. سنبدأ اليوم بدرس جديد بعنوان درس من الطبيعة. دقي دقي يا طبول، اسمعوا ماذا أقول. في السنة 4 فصول، في السنة 4 فصول. دقي دقي يا طبول، اسمعوا ماذا أقول. في السنة 4 فصول، في السنة 4 فصول. شتاء والربيع، الصيف والخريف. شتاء والربيع، الصيف والخريف. دقي يا طبول، دقي يا طبول، دقي يا طبول، دقي يا طبول. دقي دقي يا طبول، اسمعوا ماذا أقول. في السنة 4 فصول، في السنة 4 فصول. دقي دقي يا طبول، اسمعوا ماذا أقول. في السنة 4 فصول، في السنة 4 فصول. شتاء والربيع، الصيف والخريف. شتاء والربيع، الصيف والخريف. دقي يا طبول، دقي يا طبول، دقي يا طبول، دقي يا طبول. لنبدأ بالدرس. درس من الطبيعة. طلب حكيم إلى أبنائه تأمل الطبيعة في إحدى الغابات. ذهب الابن الأول في فصل الشتاء، والثاني في الربيع، والثالث في الصيف، وذهب الأخير في الخريف. ثم جمع الأب أبناءه وطلب إليهم وصف ما شاهدوه. أي أن هذا الحكيم طلب إلى أبنائه أن يذهبوا ويتأملوا الطبيعة. ما معنى الحكيم؟ الحكيم هو الإنسان الذي لديه رأي صائب وصحيح. ما معنى كلمة تأمل؟ التأمل هو النظر والتفكير العميق. بعد ذلك ذهب الابن الأول في فصل الشتاء، والثاني في فصل الربيع، والثالث في فصل الصيف، والأخير في فصل الخريف. وبعد عودتهم من رحلتهم طلب إليهم وصف ما شاهدوه. إذن هذه الفقرة تتحدث عن طلب الحكيم إلى أبنائه تأمل الطبيعة في إحدى الغابات. المعاني الموجودة: معنى كلمة حكيم: ذو رأي سديد، وسديد بمعنى صائب وصحيح. تأمل بمعنى النظر والتفكير العميق. والفكرة الرئيسة هنا: طلب الأب من أبنائه التأمل في الطبيعة. لنتابع. قال الأول: كانت فروع الأشجار جرداء خالية من مظاهر الحياة وتعصف بها الريح. قال الثاني: هذا غير صحيح، لقد كانت الغابة مكسوة باللون الأخضر مع مزيج من ألوان الزهور، وهذا أجمل منظر رأيته في حياتي. فقال الثالث: أنت تبالغ، لقد جفت الأعشاب واختفت الأزهار، إلا أن الأشجار كانت محملة بالثمار المتنوعة. قال الرابع: ما الذي تقوله؟ بل كانت الأشجار باهتة اللون وخالية من الثمار، وأوراقها الصفراء تغطي أرض الغابة. هذه الفقرة تتحدث عن وصف الأبناء لما شاهدوه أثناء ذهابهم لتأمل الطبيعة في إحدى الغابات. فكان الأول قد رأى الأشجار جرداء، ومعنى كلمة جرداء أي خالية من الأوراق، خالية من الأوراق. وكلمة مظاهر بمعنى أشكال، وتعصف بمعنى تهب بها الريح. وهذا الفصل الذي زاره هذا الابن في فصل الشتاء. فكان وصف الابن الأول الذي ذهب لزيارة الغابة في فصل الشتاء أنه رأى فروع الأشجار جرداء، لا يوجد عليها أي ورقة من أوراق الشجر، وأيضا خالية من مظاهر الحياة، لا يوجد فيها النبات الأخضر.
كان هناك الرياح التي تعصف بهذه الأشجار من جميع النواحي. أما الابن الثاني الذي ذهب في فصل الربيع رأى غابة جميلة جدا مكسوة باللون الأخضر، ومعنى كلمة مكسوة مغطاة باللون الأخضر مع مزيج من ألوان الزهور. مزيج هنا بمعنى خليط من ألوان الزهور. وكما تعلمون أن فصل الربيع به مظاهر جمالية جدا رائعة، منها الأشجار الخضراء والزهور الرائعة. أما الابن الثالث الذي ذهب إلى الغابة في فصل الصيف فقد رأى أن الأعشاب جفت واختفت أزهارها، لكن الأشجار كانت محملة بالثمار المتنوعة وهي الثمار الصيفية. الرابع ذهب في فصل الخريف. وماذا نرى في فصل الخريف من الأشجار الباهتة الصفراء والخالية من الثمار؟ أي لا يوجد ثمار في فصل الخريف، وأيضا الأوراق الصفراء المتساقطة من الأشجار كانت تغطي أرض الغابة. المعاني الموجودة في هذه الفقرة: جرداء بمعنى خالية لا نبات فيها، مظاهر بمعنى أشكال، مكسوة بمعنى مغطاة، تعصف بمعنى تهب، مزيج بمعنى خليط، باهتة، شاحبة وفاقدة للون. حينما قال الابن الرابع: بل كانت الأشجار باهتة اللون، أي أنها كانت شاحبة وفاقدة للون الأخضر الذي كان يكسوها. الفكرة هنا آراء الأبناء في الطبيعة. الفقرة الثالثة: ابتسم الأب وقال: يا أبنائي، كل منكم رأى الغابة في فصل واحد ولم يرها في سائر الفصول، فاختلفت آراؤكم، ولكي نحكم على الأشياء لا بد من رؤيتها في ظروف متعددة وأحوال متباينة. فكان رد الأب على أبنائه حينما تنازعوا في الرأي، فابتسم الأب، أي ظهرت على وجهه ابتسامة، وقال: يا أبنائي، كل منكم رأى الغابة في فصل واحد ولم يرها في سائر الفصول، أي جميع الفصول السنة التي تختلف فيها الطبيعة بشكل كلي، ولهذا اختلفت الآراء. وقال لهم نصيحة بأنه إذا أردنا أن نحكم على شيء لابد أن نراه في ظروف متعددة وأحوال متباينة، وهنا معنى سائر الفصول بمعنى جميع الفصول، ومتباينة بمعنى مختلفة. والفكرة هنا أهمية رؤية الأشياء من جوانبها المتعددة. ننتقل إلى معاني المفردات والتراكيب. السؤال الأول: صل الكلمة في العمود الأول بما يقاربها في المعنى في العمود الثاني. معنى كلمة مظاهر: أشكال. معنى كلمة جرداء: خالية. ومعنى كلمة مكشوفة: مغطاة. ومعنى كلمة باهتة أي شاحبة. متباينة بمعنى مختلفة. السؤال الثاني: ضع دائرة حول رمز الإجابة الصحيحة. معنى كلمة حكيم في طلب حكيم إلى أبنائه تأمل الطبيعة. معناها ذو رأي سديد. السؤال الثالث: ورد في السطر الأول من الدرس كلمة بمعنى النظر والتفكير بعمق. لنقرأ السطر الأول: طلب حكيم إلى أبنائه تأمل الطبيعة في إحدى الغابات. أين الكلمة التي بمعنى النظر والتفكير العميق؟ أحسنتم، تأمل. هكذا أعزائي الطلاب أنهينا شرح درسنا لهذا اليوم. دمتم بخير وإلى اللقاء.